معظم الأطفال اللي عندهم إعاقات ذهنية بسيطة ما بيحتاجوش مساعدات كبيرة في الحضانة، لكن ممكن يحتاجوا مساعدة ودعم من أخصائية تساعدهم ريسيرش بشون لما يبتدوا في مدارس حتى لو كانت مدارس عادية. لكن كتير منهم بعد فترة بينتقلوا لمدارس التعليم الأساسي ذات الأنظمة التعليمية المتخصصة زي الأمباساد جرون سكولا. ده لأن أهداف ومناهج المدارس العادية بتكون صعبة عليهم، وكمان ممكن يلاقوا صعوبة في فهم العلاقات الاجتماعية والتعامل مع الأطفال في نفس سنهم. الأطفال اللي عندهم إعاقة ذهنية أشد، فغالبا بيبتدوا من الأول في مدارس متخصصة ليهم، وهي مدارس التعليم الأساسي ذات الأنظمة التعليمية المتخصصة. الأطفال اللي عندهم إعاقة ذهنية بسيطة ما عندهمش مشكلة كبيرة في الكلام، لكن الأطفال اللي عندهم درجات أشد من الإعاقة الذهنية ممكن يكونوا محتاجين دعم أكبر عشان يعرفوا يتواصلوا. عشان كده محتاجين نساعدهم إنهم يطوروا لغتهم وكلامهم، إن إحنا ممكن نستخدم أكتر من طريقة للتواصل زي الإشارات والصور. في ناس كتير عندهم إعاقة ذهنية شديدة ما بيقدروش يطوروا الكلام المنطوق، بيعتمدوا على الطرق التانية، وكمان ممكن يستخدموا وسائل وأجهزة مساعدة للتواصل. فترة المراهقة عامة بتكون في الوقت اللي الإنسان بيستعد إنه يكون مستقل ويعتمد أكثر على نفسه، لكن لما المراهق بيحس إنه محتاج مساعدة في حاجات كتير من ناس تانية وزمايله في نفس سنه بتقدر تعملها لوحدها، ده ممكن يخليه يبقى متضايق أو يحس بصعوبة، زي مثلا إنه يحتاج مساعدة في الحاجات اليومية زي النظافة الشخصية أو تنظيم يومه أو إزاي يروح للأماكن المختلفة. نوع المساعدة وكميتها اللي بيحتاجها المراهق بتعتمد على حسب درجة الإعاقة الذهنية. في وسائل وأدوات بتساعد في التخطيط والتنظيم والتذكر ومتابعة الحاجات المطلوبة في المدرسة أو في وقت الفراغ، زي أدوات تنظيم الوقت، الجداول، تطبيقات الموبايل المختلفة. كمان الأشخاص اللي عندهم إعاقة ذهنية ممكن يحتاجوا دعم عشان يفهموا الإشارات الاجتماعية ويفسروا المواقف المختلفة ويعرفوا النتائج اللي ممكن تحصل بسبب تصرفات معينة. أحيانا بيكون عليهم صعب إن هم يفهموا قصد الناس أو هم عايزين منهم إيه، وده ممكن يعرضهم إن حد يضحك عليهم أو يستغلهم. زي أي حد ممكن يحسوا إنه من الصعب إن هم يقولوا إنه في حاجات مش فاهمينها، وفي ناس بتحاول تخبي شخصيتها، لكن محاولة إخفاء الإعاقة طول الوقت بتكون مرهقة ليهم، ممكن تخلي الشخص ده يبدأ يحس بتعب نفسي أو ضغط نفسي. لكن لما الشخص يفهم حد كويس وياخد الدعم بشكل كافي من كل اللي حواليه، ده بيساعده يبني شخصيته ويبني ثقته في نفسه بشكل إيجابي، وبيقلل احتمالات حدوث مشكلات نفسية. عشان كده لازم الشخص اللي عنده إعاقة ذهنية يفهم وياخد الدعم اللي هو محتاجه عشان الدعم يسهل عليه حياته. الشخص البالغ اللي عنده إعاقة ذهنية بسيطة ممكن مع شوية دعم بسيط يقدر يهتم بنفسه ويعمل مهام الحياة اليومية البسيطة زي إن هو ينظف ويشتري حاجاته ويحضر أكله أو يروح ويجي من أماكن مختلفة. لكن الحاجات الأكثر تعقيدا زي التعامل مع الجهات الحكومية، إدارة الفلوس، ممكن تبقى صعبة عليه، وفي الحالة دي ممكن يكون عنده شخص مسؤول عنه، على سبيل المثال يسمى وصي أو جود مان. البالغين بقى اللي عندهم إعاقة ذهنية أشد ممكن يحتاجوا مساعدة علشان يلاقوا شغل أو نشاط مناسب ليهم daglig verksamhet، أو شغل بسيط في أماكن معينة تساعدهم في نشاطهم اليومي. في ناس عندهم إعاقة ذهنية بسيطة بيعيشوا في بيت لوحدهم مع وجود دعم من مشرفين أو باستخدام وسائل مساعدة مختلفة. في ناس تانية بيعيشوا في أماكن مخصصة ليهم وتقدم لهم الخدمات والدعم حسب احتياجاتهم. أما الأشخاص اللي عندهم إعاقة ذهنية شديدة فبيعيشوا في سكن اجتماعي في دعم موجود طول النهار، أو في شقة خاصة مع أشخاص مساعدين ليهم بوقت مستمر. الأشخاص اللي عندهم إعاقة ذهنية وعندهم أطفال بيحتاجوا دعم إضافي عشان يقدروا يقوموا بدور الأب والأم بشكل كويس. ومن المهم إن الأسرة كلها تاخد الدعم المناسب سواء للأهل أو الأطفال مع الروتين الواضح والمساعدة الصحيحة، عشان ده بيخلي الحياة أسهل ليهم في البيت وفي المدرسة وفي الشغل. عشان كده مهم جدا إن الإعاقة الذهنية تتعرف وتاخد الدعم المناسب ليها.